के बलालंदा फल बला गोपाल मन का हक बलमार के बलालन इसमो मक्कू मरहू मक्कू मरकूशन फल है वल कलम सैयदा देवला जमीन इसमो मक्का दुआ तर मता मन पर बंदा के बला शम्स दुहा बदर दिजा सदरुल्ला नूर हुदा का फिक्रा मिसबाह नूर जमीला शजम शफी लुम सबल बर करम बल्ला वासिब हुआ सबरी खादिम हुआ बुराक मरकाम हुआ मेराज सफर हुआ फिक्रत मुक्ताम बका बक सन मजरूब व मजरूब मकसूद व मकसूद मजरूब सैयद मुस्तरीना तातम नबी शबिया रमिया सगरीना रहमतुल्लाह रहतराजीना बराद मुस्तकीना शमसल्लाह फीना दराज साबिना मिसाल मुकर्रमीना महबर फुकरा سيد السكرين الدهرين وملك اللتين مسيلة في الدربين سابق بعد الصحن نبي برق المشكل برق المغربين جد الحسن والحسين جد الحسن والحسين مولانا ومولا السكرين أبي القاسم محمد عبد الله دور من نور الله يا مستقيم بجماله بارك الله بكماله كشف الدجاء بجماله أصبت الجميع خصاله صلوا عليه وآله وسلم تسليما الصلاة والسلام عليك يا رسول الله مكرم رسول الله رحمة الله تعالى بيان وفي صلاة الله سلام على رسول المصطفى حبيب المصطفى صلى الله تعالى عليه وآله وسلم اللهم ارحم وبارك لنا تقيا ونقيا وسلام تقيا وليان الوفي وفاطمة الزهراء وخديجة الكبرى وعائشة صديقة الأولى والحسن الكعبة والحسين شهيد المصطفى والشهداء الكربلاء والصالح والسيدة والطلحة والزبيرة وعبد الرحمن بن عوف وأبا عبيدة بن الجراح العشرة المبشرين وسائر الصحابة والتابعين والخلفاء الراشدين رضوان الله تعالى عليهم أجمعين سكان ربك ساعة المثال فكل لخبراتنا بتالي ساعة وما شطرنا بذيك وسنفت بشكرات بين الممالي فكنت لسار الجفا بنمو بحالي والغرو وانتم رجالي وهم وشرب وانتم فساك الكوم للباب الملالي شرطم خضرات من بعد سكره بنيتم نارهم والتسار مقام كل لا جم ولكم مقام فقكم مزاراري أنا في هذا التكريم بعد يسر فمي واسد الجلال أنا بعد يشاب كل شيخ ومن لا في الرجال وفيه ساري دراسة الماتا سبت والقصة من مولى موالي كساني جرياتن بيتراد النزل وتوجد كتير الجمالي وأطراني على سر قديم وكلتاني وطاني سوالي تقولي في السماء والأرض دكتور ما شاء عادات كذبتاني أنا الحسن يوم المكتب كامي مكتب يرون كبداري وولاني على الكتاب جمّا فاقمينا في كل حال نذكر بلاد الله جمّا كخدرات الحكم اتصالي ولو الكرسي فكنار لخامدا وانتظر من سر حالي ولو الكرسي فكمات لخامد قدرة المولى تعالي ولو الكرسي في جبال الله دكت وتفضل الرمالي ولو الكرسي في بحار الله صار كل غور في الدوالي وما منها شعور وظهور تمر وتنكبي الآيات علي وتخبرون بما جاتي وتجري وتولمون فأكثر جداري بلاد الله ملكي تتكون وقتك لقلبك صفاري مريد لا تهوى شرفاني يدوم بالقتالي مريد لا تفالله بيتاني فية منكم مناري مريد يمت واشتوى غني لا فرمت الشاء فالسواري وكل ملك له الكرم من يرى قدم النبي بدر الجمال أنا إلي مهجتي اسمي غرامي على رأس الجبال وعبد القادر المشهور واسمي أبيض سيد الجبال سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين برحمتك يا أرحم الراحمين الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد मैं तो और कान फड़ा कर पागल जाते वो तो सारे हो मुझे ना बता दी करती है चल तो